بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تعالیٰ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وظائف اور وہ دعائیں جو صحیح سند سے خالص قرآن و حدیث کی روشنی میں ثابت شدہ ہیں ان کو سیکھنا چاہیے۔ آج جو ہم دعا سیکھنے جا رہے ہیں، اس دعا کی بہت سے لوگوں نے فرمائش کی ہے کہ آپ ہمیں کوئی ایسا وظیفہ بتا دیں جس سے ہمارے رزق میں اضافہ ہو جائے، ہمیں برکت نصیب ہو جائے، ہمارے کاروبار ترقی کرنے لگ جائے، ہمارے گھر کے حالات صحیح ہو جائیں، ہم اچھا کھایا پی سکیں اور ہمارے مالی حالات درست ہو جائیں، ہاتھ پھیلانے کے بجائے دینے والے بن جائیں۔ آج کے اس وظیفے کو سیکھنے سے پہلے اس بات کو یاد رکھیں کہ تمام وظائف اسی وقت کام کریں گے جب آپ اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اپنی زندگی گزارتے ہیں اور نمازوں کی پابندی کرتے ہیں۔ اگر آپ نمازیں نہیں پڑھتے تو پھر کس طرح آپ کے اوپر جو ہے اللہ تعالیٰ اپنی رحمت اور فضل نازل فرمائے؟ اس لیے نمازوں کی پابندی کیا کریں۔ آج جو میں وظیفہ بتانے جا رہا ہوں رزق کے لیے، یہ وظیفہ کوئی عام وظیفہ نہیں ہے۔ اس وظیفے کی فضیلت کے لیے یہی کافی ہے کہ اس وظیفے کو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا تھا۔ ایک ایسے وقت میں جب ان کے گھر میں ایک مہمان آ گیا تھا تو آپ نے پوچھا کہ کچھ ہے کھانے کے لیے، پتہ لگا کچھ نہیں ہے، تو آپ نے امہات المؤمنین کے گھر پیغام بھجوایا، اپنی زوجات کے گھر پیغام بھجوایا کہ کسی کے پاس کچھ کھانے کے لیے ہے، تو انہوں نے کہا کچھ نہیں ہے۔ اسی وقت کسے پکارا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت یہ وظیفہ پڑھ کے صرف اللہ تعالیٰ کو پکارا اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگی، اللہم انی اسألک من فضلک ورحمتک فإنہ لا یملکها الا انت۔ اے اللہ، میں آپ سے آپ کے فضل اور رحمت کا سوال کرتا ہوں، بس بے شک آپ کے سوا ان کا کوئی مالک نہیں ہے۔ یہ دعا پڑھنے کی دیر تھی کہ آپ کو بنی ہوئی ایک بکری تحفے میں مل گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہذہ من فضل اللہ ونحن ننتظر الرحمہ، یہ تو اللہ کا فضل آ گیا ہے اور ہم ابھی اس کی رحمت کے منتظر ہیں۔ بس یہ دعا کس قدر مبارک ہے۔ دعائیں تو بہت زیادہ ہیں، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسی گھڑی میں جب رزق کی تنگی ہو تو یہ دعا پڑھی تھی، تو آپ بھی یہی دعا پڑھا کریں۔ آئیے میرے ساتھ یہ دعا جو ہے 100 مرتبہ پڑھ لیں۔ اللہم انی اسألک من فضلک ورحمتک فإنہ لا یملکها الا انت۔ اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت۔ اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت۔ اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت۔ اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت۔ اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت۔ اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت۔ اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت۔ اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت۔ اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت۔ اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت۔ اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت۔ اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت۔ اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت۔ اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت۔ اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت۔
اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت.
اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت.
اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت.